الرجولة. يا يابا، اذا هو راكب. اذكر شيئا تفعله لو وجدت نفسك في جزيرة معزولة. يا يابا، اذا هو راكب الطيارة، وقعت الطيارة وصار بجزيرة، خلينا نشوف شو يسوي. يا جزيرة يا وين؟ يا جزيرة وقعت جزيرة ترى ما بيها احد، معزولة. يا ابوي. لا آن ولا ودان، لا بشر ولا حشر. فخلينا نشوف انت من تشوف نفسك بهاي الجزيرة المعزوله، ماكو احد، شو تسوي حتى تقدر تعيش وتخلص نفسك؟ اذكر لي سبب، يعني شغله واحدة، مو سبب، عفوا. نعم. اذكر لي ايش راح تسوي، ماذا تفعل؟ ماذا تفعل؟ ماذا تفعل؟ افعل شو اسمه يعني. أفعل. اخذ شنو؟ يعني اخذ لي شنو؟ عشب من.